السلام عليكم. كاين كذبه شفتها كدور هاد الايام كتقول ان المغرب عمره كان اسمه المغرب قبل الحمايه، وانه قبل كان ديما عباره عن مملكه مراكش وفاس وشويه د القبائل. اصحاب هذا الكلام كيحتجوا عاده بهذه الخريطه. فقبل ما نقول لك علاش ترسمت هكذا وديال من هي، ما رايك نجاوبك بعدا على القضيه ديال الاسم المغرب، وليكن غير بمراجع اللي تكتبت قرون كثيره قبل الحمايه. خاصنا مراجع لهذه الحلقه. صاحب كتاب مفاخر البربر اللي عاش في مدينة نفيس المغربية كيقولنا في بداية القرن 14 ميلادي أنه كان بفاس من الفقهاء الأعلام ما ليس في غيرها، إذ هي قاعدة المغرب. ابن عسكر في بداية القرن السادس عشر ميلادي في مقدمة كتابه دوحة الناشر لمحاسن من كان بالمغرب من مشايخ القرن العاشر كيقولنا أنه إنما جعلته لكتاب مختصا بمشايخ المغرب لكونه وطني. هل هو كيقصد المغرب الكبير؟ لا، حيث هو كيقول في مكان آخر: ولما استولى السلطان أمير المؤمنين كذا على السلطان السعدي محمد الشيخ لما استولى على ملك المغرب. ابن القطان المراكشي في كتابه نظم الجمان كيقول في منتصف القرن ال15 على المهدي بن طوماط وهو في مصر أنه كان يريد الرجوع إلى المغرب. محمد اللؤلؤي الزركشي في كتابه تاريخ الدولتين كيقولنا في القرن 16 أنه كتب صداق الحرة عزونة بنت السلطان أبي يحيى على سلطان المغرب أبي الحسن الماريني، ثم كيرجع كيقول أنها توجهت وهي في تونس إلى المغرب. صاحب الحلل المواشية كيهضر في إحدى الفقرات في الكتاب ديالو على اجتماع أعيان الناس على يوسف المشفي وعلى أنهم قالوا له أنت خليفة الله في هذا المغرب. هذا كتاب وصف إفريقيا، احنا غادي نرجعوا له من بعد، حيث في كتاب الناصري للاستقصاء اللي كتب في نهاية القرن التاسع عشر تذكر المغرب كبلد عنده هذا الاسم المئات المرات. وحده منها كنا هضرنا عليها إذا عقلتي حلقة المولى عبد الرحمن بن هشام من الوزير ديالو بن دريس العمراوي ونشر قصيدة تحث الناس على الاستعداد للجهاد بعد ما احتلت فرنسا الجزائر. هادشي غير شوية من بزاف، لكن من جهة أخرى المغرب كانت عنده فعلا اسماء اخرى تغيرت حسب الحقب الزمنيه، حيث كان كيتسمى بالعدوى ملي كان هو الاندلس دوله وحده، وكان اسمه الغرب والاياله السعيده والامبراطوريه الشريفه. وفي هذا الكتاب وصف افريقيا الحسن الوزان هو اول واحد اللي هضر على مملكه فاس ومملكه مراكش. علاش؟ حيت الحسن الوزان كيف ما شفنا في الحلقه المخصصه ليه عاش في زمن كان المغرب في مرحله فوضى مقسم بين الوطاسيين في الشمال والسعديين في الجنوب. فملي الحسن الوزان شدوه القراصنه وهو راجع من تونس للمغرب وباعوه للبابا في روما، فرضوا عليه انه يتنصر وسموه ليون افريقي. هادشي كامل شفنا في الحلقه، وفرضوا عليه انه يكتب لهم هذا الكتاب وصف افريقيا. الوزان عاود على الممالك الافريقيه اللي زارها في الزمن ديالو كيف ما شافها هو في الزمن ديالو. فملي الكتاب ديالو تشهر بزاف في اوروبا، الجغرافيين الاوروبيين اللي ما كانوش قادرين يزوروا المغرب خداو معلوماتهم منه، فرسموا المغرب اعتمادا على الوزان في الخرائط كيف ما تخيلوا هو مقسم بين مملكة مراكش ومملكة فاس، وبقاو كيتخيلوا هكذاك القرون من بعد. لكن الحقيقة على الأرض كانت مختلفة، حيث عشرات الكتب والمراجع متفقة على أنه سنوات قليلة بعد الحسن الوزان السلطان السعدي محمد الشيخ كان وحد المغرب ملي قضى على الوطاسيين في فاس. لكن هادشي احنا غادي نشوفوه كامل وبالتفصيل الممل، فأجي نبداو الحكاية من فين خليناها. شبيل عزيز. قبل من كل شيء وفحال ديما عندي اشهار عاوتاني ديال شركه ساندويف، وهي الشركه ديال تحويل الاموال. اذا كنتي عايش على برا كتصيفط فلوس لداركم، او حتى كنتي انت في المغرب وشي حد هو اللي كيصيفط لكم، فبهذا التطبيق تقدر تصيفط فلوس من اوروبا وامريكا للمغرب ويوصلوا بعد ثواني باحسن ثمن ديال الصرف موجود في السوق وبلا مصاريف ديال التحويل. غادي تلقى الرابط ديال هذا التطبيق في الوصف ديال الفيديو، جربوا بنفسك ما تثقش بيا، او ارسلوا لي ما بغيتي جربوا وقارنوا مع التطبيقات اللي كنتي كتستعمل قبل. واذا استعملتي كود برومو ديالي نوفل التطبيق غادي يعطيك 10 اورو مجانيه باش يرحب بك زعما. زيد عليها شحال ما بغيتي ولو غير اورو واحد وصيفط كلشي لعائلتك. 11 اورو ل 10 اورو مجانيه وواحد الاورو من عندك او اكثر. كون كريم مع عائلتك، انت غادي تربح والشركه غادي تربح وانا غادي نربح، والاهم موالين الدار غادي يربحوا. التطبيق امن والشركه اللي وراها كبيره. فأجي نرجعوا لموضوعنا. كيعاودنا الطبري في كتابه تاريخ الرسل والملوك على أنه في عام 120 هجرية 738 ميلادية في عهد الخليفة الأموي هشام بن عبد الملك المغرب كان باقي تبع الخلافة الأموية، لكن العمال والولاة ديالها كانوا كيتعدوا على المغاربة.
الآراء ديك الساعة في المغرب كانت مقسومة بين فريقين. فريق كيشوف أنه لازم يمشيو لدمشق يهضروا مع الخليفة ويشكيو له حيت هو غادي يكون ما فراسو والو، وبين فريق آخر مشكل أساسا من الخوارج اللي كيشوف أن كل شيء مسقي المغرب في وحده وأنه لابد من الثورة. الخوارج إذا ما كنتش عارف هم الناس اللي خرجوا على علي ومعاوية بمعناها الفصيح ماشي بالدارجة، زعما حاربوهم بجوج. كانوا انتشروا في أطراف العالم الإسلامي حيث كانوا الوحيدين اللي كيقولوا في ذيك الوقت بجواز إمامة اللي ماشي عربي. في البدء الرأي الأول عند المغاربة كان أقوى، فتشكل وفد صغير من الأمازيغ المغاربة على رأسه واحد اسمه ميسرة الفقير. المؤرخين العرب قد يرجعوها الحقير. هذا الوفد مشى للشام باش يتشكل الخليفة لكنه ما استقبلهمش، فمشاو عند الكاتب ديالو الأبرش الكلبي وشكاولو وأخبروه بالمشاكل اللي كيعانيو منها، مثل أنهم ملي كيمشيو للغزو مع الوالي وملي كتبدا المعركة كيتخبى وراهم وكيقدمهم هما الولا، لكن ملي كتسالى كياخد هو والناس ديالو كلشي وما كيقسمش معاهم الغنائم، ومثل أن الوالي كيجبرهم على أنه ياخد كل بنت جميلة من قبائلهم باش يرسلها للخليفة كجارية. هما كانوا بغاو يعرفوا واش الخليفة فراسو هادشي ولا لا. الكاتب طمئنهم وقال لهم أنه غادي يوصل شكواهم للخليفة وأنهم خصهم يستناو شوية، لكن مرت أيام أسابيع وعمره جا داك الجواب. في كتاب البيان المغرب ديال ابن عدالي المراكشي كيقولنا أن الوفد كان رجع ملي عامل طنجة عمر بن عبد الله المرادي زاد على ديك الشيء وتعدى في الصداقات والأعشار وبغى يخمس حتى الأمازيغ. تخميسهم غادي تكون سمعتيها في درس التاريخ، كيعني أن أي حاجة ديالهم هو غادي ياخد منا الخمس، وملي كنقول أي حاجة فحرفيا كنعني أي حاجة. هذا كان تجاوز كل المؤرخين متفقين على أن الإسلام لا يقره مهما كانت الظروف. كيقولنا ابن عدالي المراكشي أن فعل الدميم هذا كان سبب في وقوع الفتن العظيمة. ثار الأمازيغ بالمغرب الأقصى وكان أول المقتولين هو ذيك العامل عمر بن عبد الله المرادي، وفحال اللي شفنا في الحلقة ديال بورغواطة بايع الأمازيغ ديك الساعة ميسرة كخليفة ليهم، فكان هو أول واحد مغربي ينادى بأمير المؤمنين في التاريخ. وبمبايعتهم ليه فحال اللي كيقولنا الناصري خرج المغرب من سلطة المشرق ولم يعد لها أبدا، لكن بسبب تخاذل ميسرة في الحرب ضد الأمويين قتلوا الأنصار ديالو وعينوا في مكانه خليفة آخر هو خالد بن حميد الزناتي اللي التقى مع أعدائه واكتسحهم في معركة معروفة تاريخيا بمعركة الأشراف، وتقدم شرقا. لكن بعد أن وصلت الإمدادات ديال الخليفة الأموي من الشام استطاعت الجيوش الأموية في الأخير قتله وتحصنت في القيروان، بينما بقى كل ما هو غربها في ثورة مستمرة، حيث بعدها تشتت جيش الخوارج في الغرب الإسلامي وشكل فيه إمارات مستقلة بحال بنو بضرار وبنو رستم وحتى برغواطة اللي كانت في الأول ديالها خارجية المذهب. بحال اللي شفنا في الحلقة المخصصة لها الإمارة الوحيدة اللي تشكلت على مذهب مالك كانت هي إمارة بنو صالح في الشمال اللي تأسست في النكور على يد صالح بن منصور عام 123 هجرية. حسب بن خلدون هاد صالح جا من القيروان عام 79 هجرية 698 ميلادية ونزل بمرسى تمسمان، وكان يلقب حسب البكري بالعبد الصالح، وهو لعب دور كبير في نشر الإسلام المالكي بين قبائل صنهاجة وغمارة ونفزة اللي قامت بمبايعته. لكن ملي بدات ثورة ميسرة المطغري نفس هاد القبائل أعلنت الثورة عليه وولوا عليهم رجل اسمه الرندي حتى انتهت الثورة، فرجعوا بعدها صالح اللي بقى في الحكم حتى وفاته عام 132 هجرية. من بعده حكم ابن المعتصم اللي كان في حال باه كثير التعبد والتقوى وعرف عنه العدل واهتمامه بالعلماء، وفي عهده ترسخ المذهب المالكي رغم أنه ما حكمش لمدة طويلة، حيث خادريس اللي جا من بعده هو اللي بدا بناء مدينة النكور لكن ما كملش بنائها حيث توفي فجأة عام 143 هجرية. في عهده وفد عليه عبد الرحمن الداخل اللي غادي يأسس بعد عبوره للأندلس الدولة الأموية تما. عبد الرحمن هذا كان هارب من العباسيين في المشرق واستجار به وبقبيلة نفزة حسب صاحب البيان المغرب وابن خلدون. بعد وفاة هدريس ولدو سعيد كمل بناء مدينة النكور اللي اتخذها عاصمة للإمارة ديالو. في عهده توسعت المدينة ورجعت معبر ديال البضائع القادمة من السودان والمتوجهة للأندلس، كما أصبحت المدينة قبلة للصناع والحرفيين. غير هو عهده ما كانش مستقر ديما، حيث ثارت عليه قبائل غمارة وصنهاجة بقيادة رجل يدعى مسكن وأعلنت الولاء للدولة الإدريسية الناشئة اللي كانت عاد ظهرت في وليلي. لكن ثورتهم فشلت بعد اغتيال إدريس الأول وقمع الأمير سعيد لثورتهم. هذا ما غاديش يكون التحدي الوحيد للإمارة، حيث في عهد ولد سعيد صالح بن سعيد مدينة النكور غادي تهاجم من طرف الفايكينغ النورمانديين. الفايكينغ قاموا بنهب المدينة وسابوا نسائها لمدة 8 أيام متواصلة،
لكن رغم ذلك الإمارة استمرت لمدة طويلة من بعد، وما غادي يقضي عليها إلا وصول الفاطميين بحال اللي غادي نشوفوا. لكن نهضروا بعد على الأدارسة اللي قلنا هاك ظهروا، حيت حتى هما الفاطميين غادي يسقيوهم من مغرفة وحدة. في بداية القرن التاسع عشر صوفي مغربي عنده نسب الأدارسة اسمه أحمد بن دريس غادي يخرج من المغرب قاصد يحج في مكة. ملي حج وسال المناسك ديالو، عوض ما يرجع في حاله المغرب فضل أنه يبقى تما ويأسس طريقة صوفية ديالو زاوية، فمشى لواحد المنطقة قريبة لمكة في تهامة وبدا كينشر الدعوة ديالو تما حتى مات. بنو كمل المهمة ديالو، وبعد سنوات حفيده محمد بن علي الإدريسي حول ديك الدعوة الدينية ديال جدو المغربي اللي كان جاري باش يحج الحركة السياسية، وأسس دولة في شبه الجزيرة العربية هي المعروفة في المصادر التاريخية بإمارة عسير الإدريسية. هاد الدولة هذا العلم ديالها استمرت لمدة زمنية قصيرة من عام 1914 حتى العام 1934 فين ابتلعتها السعودية ديال دابا. وانا ذكرتها غير كمدخل لهاد الفقرة حيت قرون قبل من أحمد الإدريسي أحد أجداده عمل العكس وخرج من شبه الجزيرة العربية وجا لعندنا المغرب باش يأسس دولة. جدو هو المعروف عندنا بمولاي إدريس الأول أو إدريس الأكبر. باش نفهموا علاش إدريس الأول قطع هالطريق الطويلة كاملة باش يوصل حتى لعندنا، خاصنا نفهموا السياق. في المشرق في عام 786 ميلادية 169 هجرية الخلافة العباسية كانت في أوج اتساعها، الأمن مستتب والعصافير تزقزق. غير هو في موسم الحج وصلت الأخبار للخليفة العباسي موسى الهادي أن العلويين ثاروا بقيادة علي بن الحسين. العلويين والعباسيين إذا ما كنتيش تعرف هم بجوجهم من آل البيت وعندهم جد مشترك هو عبد المطلب اللي هو جد الرسول عليه الصلاة والسلام. وفي زمن الأمويين كانوا بجوجهم كيناضلوا في جبهة وحدة لإسقاطهم، لكن ملي استطاع العباسيين الوصول للحكم أخيرا انقلبوا على العلويين واستفردوا هما بالحكم بوحدهم. المهم الخليفة العباسي من اللي سمع بالثورة ديالهم أرسل الجيوش من بغداد اللي التقت مع العلويين في معركة فخ في نواحي مكة. النصر كان حليف العباسيين وقائد الثوار العلويين علي بن الحسين اتقتل. أما اللي نجا من العلويين فهم هربوا خوفا من الاعتقال أو من القتل. جوج منهم خوت دريس ويحيى ولاد عبد الله الكامل هربوا بعد ما تقتل خاهم الثالث سليمان في المعركة. بن خلدون غادي يقول من بعد أن سليمان ما تقتلش وأنه حتى هو هرب معهم، لكن فريق آخر من المؤرخين فحال الناصري في الاستقصاء وغيره غادي يقولوا أنه لا، غير جوج الإخوة وهما اللي ناجوا. يحيى قصد المشرق قاد من ثم ثورة وانتهى مقتول في سجن العباسيين في بغداد، وخادريس قصد الاتجاه المعاكس مع خادمه ومولاه راشد الأورابي نحو القبيلة ديال هذا راشد. من مكة خرجوا إلى مصر، ومنها بعد ما ساعدهم والي بريد مصر واضح على الهروب مشاو للقيروان في تونس ديال دابا، ثم إلى طنجة، وفي الأخير وليلي اللي غادي يبدا منها إدريس تأسيس الدولة ديالو. السؤال البديهي هنا واللي عليه نقاش بين المؤرخين وحتى انت فكر فيه هو كيفاش واحد غادي يجي من بلاد بعيدة حتى واحد ما كيعرفو، السلام عليكم أنا فلان بن فلان بغيت نأسس لكم دولة. على الفاسي عنده جواب على هذا التساؤل. في كتاب الإمام إدريس مؤسس الدولة المغربية كيقولنا أن بعض المغاربة اللي كانوا في الحج في الوقت اللي كانت فيه معركة فخ ملي رجعوا للمغرب شافوا إدريس الأول في طنجة وعقلوه، حيث هما كانوا شافوه وهو عامر بالدم كيقاتل في المعركة. الدكتور محمود إسماعيل يقول لا، إدريس الأول أصلا كان في المغرب قبل وهو غير رجع للمشرق باش يشارك في معركة فخ، فملي انهزموا عاود رجع للمغرب المرة الثانية لطنجة. في هذا إدريس الأول حسب السي عبد الهادي التازي في كتابه التاريخ الدبلوماسي للمغرب دوز عامين كيدعو الناس في الأول لتأييد خاه يحيى في الثورة ديالو، لكن ملي وصلت له الأخبار باللي أن خاه تعتقل وتقتل من طرف العباسيين قصد هو وليلي اللي نزل فيها عن زعيم قبيلة أورابة إسحاق بن محمد بن عبد الحميد الأورابي وتزوج بنته كنزة. وبفضل الدعم ديال باها وديال قبيلة أورابة ظهرت الدولة الإدريسية للوجود ابتداء من عام 788 ميلادية الموافق ل 172 هجرية. بعد ما إدريس الأول أرسل رسائل للقبائل المغربية كيدعيهم فيها لنصرته. في وحده منهم هذه اللي كان نشر الأصل ديالها على الفاسي في مجلة التضامن عام 1974 كتظهر العقيدة الشيعية ليفترض أن إدريس الأول بحكم انتمائه لآل البيت العلويين كان كينتمي لها. لكن حتى هذه النقطة ديال واش كان إدريس الأول زيدي شيعي ولا كان على مذهب مالك فيها نقاش. أغلب المؤرخين يرجحون أنه كان فعلا زيدي شيعي على عقيدة المعتزلة، غير هو وهذه نظرية ديالي اختلف معايا في التعليقات فيها إذا بغيتي. هاد العقيدة ديالو كانت لكن ما استمرتش عند الأجيال اللاحقة من الأدارسة، ولسببين. الأول أن إدريس الثاني
ما غاديش يلحق يشوف باه باش ياخذ منه شي حاجه ولا يتعلم حتى من الخادم ديالو، حيت بجوجهم غادي يتقتلوا قبل ما يوصل ادريس الثاني لمرحله البلوغ. السبب الثاني هو التاثير ديال الوافدين على المغرب من الاندلس والقيروان اللي عندهم عقيده سنيه واللي غادي يقربهم ادريس الثاني ليه. لكن اذا بقينا في فتره الحكم ديال ادريس الاول المغرب فهي ما استمرتش لوقت طويل، رغم انه عمل فيها بزاف الحاجات. سك النقود، الدرهم اللي تسمى عليه الدرهم ديالنا ديال دابا، وزحف فيها الشمال والشرق بحال اللي كيقولنا ابن عداري في البيان المغرب، ثم غربا الى تمسنا لمحاربه اماره برغواطه. بعدها وصل في عام 173 هجريه لتلمسان وبيع الامير ديالها محمد بن خزر، واسس فيها مسجد ذكر ابن خلدون حيث كان باقي كاين في عهده. المؤرخ عبد الهادي التازي يضيف لان ادريس الاول كان ارسل رساله كيدعو فيها حتى اهل مصر للانضمام له، وانه خطط الغزو افريقيا تونس ديال دابا. لكن في عام 177 هجريه الخليفه العباسي هارون الرشيد سبقوا وصيفط له من بغداد رجل اسمه سليمان بن جرير الشماخ مهمه وحده، وهي انه يغتالوا باي طريقه ممكنه. الشماخ او سليمان بن حريس الجزري كيف ما سماه البكري في المسالك والممالك جا لعند ادريس الاول وعمل راسو هربان من العباسيين، حيت ادريس الاول كان كيعرفو شخصيا وهو في المشرق، فتق به واستضافو. وسليمان استنى النهار المناسب اللي كان فيه ادريس الاول بوحدو فقدم له السم على انه هديه فيها عطر. البكري في كتابه وهو من المؤرخين الاقرب زمنيا لعصر ادريس الاول كيقولنا انه بمجرد ما ادريس شم العطر طاح غايب عن الوعي، وبقى هكذاك حتى الليل فين مات. جرير هرب، لكن رشيد مولى ادريس الاول تبعوه حتى النهر الملويه فين يقدر يلحقو ويطير له يده في مبارزه هرب منها الشماخ جريح. وليلي الامل بقى كاين، حيت ادريس الاول واخا ما كانش خلى وارث فهو كان خلى جنين في بطن زوجته كنزه تولد بعد وفاه باه وسمي على اسمه ادريس اللي هو ادريس الثاني. هاد القضيه ديال ان ولد يتولد حتى المور ما يموت باه بزاف المنافسين والاعداء ديال الادارسه استغلوها باش يطعنوا الاسباب السياسيه في النسب ديال ادريس الثاني واولاده، ويلمحوا لهم ان ابوهم الحقيقي ماشي ادريس الاول بل راشد. الشاعر محمد السمهري من اللي غادي يهجو القاسم بن دريس في قصيده غادي يقول له: قل للزنيم زنيم طنجة عش بها لا يحسدنك في بلادك حاسد، منتك نفسك أن تكون خليفة هيهات هذا من حديثك بارد، لما رأيتك للئام مصافيا أيقنت حقا أن جدك راشد. اللي كنعرفو وحده هو أن هذا رشيد تكفل بالفعل بالطفل إدريس وعلموه وكبرو وبقى وصي عليه في طفولته حتى تقتل في عام 186 هجرية ملي استمال الوالي العباسيين في افريقيا بغا يملوا الاغلب بعد الامازيغ بالمال. فلما كبر ادريس شويه بويع في عام 188 هجريه وفدت عليه القبائل الامازيغيه من كل المغرب ومعها حتى بعض العرب اللي جاوا من افريقيا ومن الاندلس. منهم عين ادريس الثاني عمير بن مصعب الازدي وقربوا ليه. هذا عمير هو اللي غادي يختار مكان فاس باش يبني فيها ادريس الثاني عاصمته، حيت منطقه عين عمير اللي بقى لدابا فاس حسب الناصري في الاستقصاء هي نفس المنطقه فين توقف عمير بن مصعب في عين كانت تسمى. ليفي بروفينسال وتاع عبد الهادي التازي يرجحان ان جانب من فاس بني في عهد ادريس الاول وان ادريس الثاني بنى فقط الجهه الثانيه من المدينه. المهم تجمع الناس حول ادريس الثاني تسبب في ان العباسيين رجعوا يفكروا عاوتاني عبر ولاتهم بنو الاغلب في القضاء عليه. المؤرخين متفقين على انهم شراو جد ادريس من امه اسحاق بن محمد الاورابي، وان ادريس الثاني ملي احس بانه يميل لعندهم قتلوه. بعدها كيقولنا الناصري في الاستقصاء أن إدريس الثاني غزا المصامدة ودخل مدينة نفيس وأغمات وحارب البرغواطيين ووصل الحكم حتى سوس الأقصى جنوبا ووادي شلف شرقا، لكنه دغيا مات وهو عنده غير 36 سنة بعد ما تخنق من حبة عنب كلاها كيف ما كيقولنا البكري في كتابه. توفي إدريس الثاني عام 213 هجرية وخلى 12 ولد، تولى منهم ابنه الأكبر محمد، لكنه عوض ما يكمل عمل باه دار حركة غريبة غادي تسبب في ضياع دولتهم، وهي أنه قسم المغرب بين خوتو بإشارة من جدتو كنزة، والنتيجة كانت هي أن خوتو دغيا ثاروا عليه ودابزوا مع بعضهم. حكم محمد بن دريس لمدة 8 سنوات وتوفى عام 221 هجرية. بعده تولى ولده علي بن محمد اللي كان طفل في العاشرة من عمره، لكن رغم ذلك الأحوال كانت مستقرة في العهد ديالو، وحتى هو توفى وهو صغير سنة 234 هجرية. تولى خاه يحيى بن محمد الحكم وفي عهده تسع العمران بفاس وبني مسجد القرويين على يد امرأة قال أبو الزرع في كتابه روض القرطاس أن اسمها فاطمة الفهرية وأنها جات من قيروان. ثم بعده تولى بنو يحيى بن يحيى اللي في عهده بدات مرحلة الانحدار بعد ما أساء السيرة لدرجة أن أهل فاس ثاروا عليه بقيادة رجل اسمه عبد الرحمن بن أبي السهل. لكن أمير آخر من نسل الأدارسة هو علي بن عمر بن دريس جا من الريف وقدر يسيطر على فاس واحد شويه
الى ان ثار عليه عاوتاني رجل من الخوارج اسمه عبد الرزاق الفهري، انهزم امامه الامير الادريسي وهرب من فاس، فاهلها ارسلوا في طلب امير ادريسي اخر هو يحيى بن القاسم بن دريس المعروف بالعدام او الجوطي. هذا الامير قضى عهده في محاربه الخوارج في محاوله النجاه من اوبئه وكوارث ضربت المغرب والاندلس لسنوات متتاليه، وانتهى في الاخير مقتول حتى هو، لياتي بعده يحيى بن دريس بن عمر اللي كان حسب الناصري اعلى امراء البيت الادريسي قدرا واوسعهم ملكا، حيث كان فقيه عادل امتد ملكه وشمل كل المغرب، حتى قال ابن خلدون ان لا احد من الادارسه بلغ مبلغه في الدوله والسلطان. لكن قبل ما يورث هذا الشيء كامل لشي حد يحفظ له هذا الملك، وصل الفاطميين واكتسحوا كل شيء امامهم، كل الامارات سقطت. الادارسه بنو صالح بنو مدرار الوحيدين اللي صمدوا ضدهم هم البرغواطيين. حاول احد الامراء الادارسه الحسن الحجام ان يثور في فاس من بعد على الفاطميين، نشهد ثورته في الاول، لكنه انهزم وقتل من بعد امام قائد الجيش الفاطمي موسى بن ابي العافيه اللي طرد كل الادارسه من ديورهم حتى تجمعوا كلهم في قلعه حجر النسر اللي حاصرهم فيها. لكن انقلاب هذا موسى على الفاطميين ودعوته الامويين في الاندلس خلى المغرب يرجع ساحه كيتقاتلوا فيها الامويين والفاطميين عبر اسر تابعه لهم، من بينهم الادارسه اللي امراءهم القاسم قنون وابو العيش والحسن بن قنون حكموا جزء من المغرب الشمالي لصالح وحده من هذه القوى، كيف ما اسر اخرى بحال المغراويين والزيريين. ناس من الادارسه معروفين باسمهم بنو حمود غادي يعبروا من بعد الاندلس في عصر الدوله العامريه، وغادي يتسبوا من بعد في نهايه الخلافه الامويه، بعد ما واحد منهم غادي يولي لفتره وجيزه هو الخليفه. ثم بعدها غادي تنقسم الاندلس كيف ما المغرب لدويلات وامارات كتقاتل مع بعضها، الى ان يصل من الجنوب شكون؟ المرابطين. هادشي اللي كاين. ما تنساش اذا كنتي مهتم تستعمل كود برومو ديالي في تطبيق ساندويف غادي يعطيك 10 اورو مجانيه. دابا قول لي انت شنو بالك؟